يا ولا فاميليا الزول في اللون جيسبر صابك ستيلي مازال كندا ملان وكذاك واحد السوالين بس كيقلع لي فورا. طلع شويه في اللون نورمالمون ندخل مع فيديو جود ديال برا المورالي لا ازيرو سي بورسون نخدم على فيديو باش كيما لا كاين المورال لا زيرو ابرا كون وي ندخل مع فيديو صافي سي با بون. دونك طقست تكفى حركة تكفى فهاد نزيا فرنسا يا اخي كون الدنيا. انا نتكال غاشي شقانا ودي اسك فرنسا مزيك نعم ثورة اون توكا تاكي لا كيستيون دو سيكل. لا كيستيون كي دائما تتعاود اسكو فوالا اسكو فرنسا تبدل اسكو امزيك او ندينا يتمثل شو ندينا كاين او ندينا عيني قلنا لنا سورتو فرنسا ماشي لا كيستيون مزيك هنا تبدل ديك الحوايج الصح. ذا شوت قوان تاعنا قوان لي سون بابي دي فرنسا قوان حراقين سورتو باريا كي ستف شور صافي. صافي لا شتا كذا بروبليم ابري ما دير غير في لا كونكورونس سورتو خديم بحال انت تصحى خديم خديم الجواج يعني ثيلاون يعني ما تمزيك سي وعار شي طاح الصح ثيلاون بيسك فاقنو كلي بليك فاقنو كلي فوالا ميك جوج كان يساس يخمر كوا غضا اسيفرو صافي ولاش لامان فوالا ثيلاون الصح الا شويه بروبليم كاين. ابري دعنا شو نظن اخدم دعني ما تمزيك زيك تاخذ بيان وكلي مثورة خطي ثورة زهرة ولي تاخذ باغ صورو اشيف كطرفا كيف 70 سا ديبو ابري ما تشوك لون تقرا توجور تطف ثرا سا ديبو كتينا كاعني مش تحرش ولا مش تبوجي ولا مش تنيغوسير سا كونتو كل شغلكي مي باغ اكزومبل سقرا صغار مليح يو كان يكسف شالن سورتو صحاب نداكي تفت لونسيا داك تفت يوليد زهر 2000 دولار كاينه شحال لي 70 دي فرنسا ابا هادي ساولار تمورت نعرش تمورت سنا سينا ودي ما تمزي فرنسا هكا هاك تفنا كي دار ناينار ما تصادق يمسلنا كي جا ما تبوجي دوكا ميست فاميتك وجا ما كتبوجي دونك شي زاد اش تخمع فوالا ياخذ توجور قراوند ديسيدي دا اش تخمض تراسيق الشومينيك تراسيا البيت قاروينك روح تخدمو فوالا. خدميت لو انت تسقسير بيان سور الا واش تسقسير عفاش تسقسير مي ثواب كانت ديراين يا خويا ثواب كانت التليفون دينا راه مشى كني تبغى داك نيكتشيني وداين سقسايا راه كل ياك اش تهضر فرنسا شحال تسال لعمرك 18 طون 20 طون 25 طون مازالك تسال مليح لا شونس باش تريوسير ما الا تبغى بيان سور. ابرا ريوسي كي لا ريوسي تاكي كلنا مشي تيتوالي لا ريوسي تاكي ويتواليت القضيه تاع فرنسا وداين يا روسي ويتواليت دي سورديين كلنا مشي تيتوالي دونك شيني الا قتصور بيت قارو يعني كتصور توجور قراون داك كي موتيفي مانيش موتيفي وماكسيموم مانيش وترجو يا ونا كي موتيفي لان لي فيديو ديال الانترنت اخو تشمل تسمع كلام موتيفاسيون اني تفغير السبور باش تخمط سبور المورال المونطال كلش يعني كي تبغي دوك كلي فوالا صافي توالي الشغل كيعاون مليح لا موتيفاسيون. شو النظام السبور الا مليحه ما مسيدي تموت دي نظام ديال لي مويان يا خويا مالا تفرض تخدم فوتينغ ترونكيل وحدك تخدم فوتينغ تخدم لي بومب زعرا تكسر شويه لونغواس نيت فاهمه لو فيد ني اتوكيبي دي الشغل ديجا تفضي مانيش فوالا. شو النظام اللي هنا كنمثل لاني والله اللي نمثل كلي بدا توالي روح داوض قيم ولاش دونك شتيني لك ذوينا بدا توالي لا مون بوت روح تداوض مالا تقيمض ولاش دونك توجور اخويا قد تخمم بوزيتيف توجور تخمم وين يقلهان بيان سور ربي سبحانه كيعاون يا حبيبي دونك تخمم دوك اللي وين يقلهان وكل ربي كيعاون اي فوالا داكشي كيف عاوندنا يتمثلني وعزيز زنا مزيغن كنت تفكا كل المستمع كنت مسنين ونت تفكا تارجو يا ونادي سنا كي موتيفين فاما دو تارجو يا راه دعني الحاجه كل ليسونسيال كل لونطوراج اللي كان تعيشير سورتو ندير تعيشير باريزمال كارتين هنا في الدرسين هنا سا كونت كل العباد ناكو ديت دوكولو لا مدوكاليش اونتار جيمي اونتار بارونتيز زعما حيت مدوكاليش لا قات تريتير
الا لقيت تريتي او ماكسيموم فوالا توالد اخو دار كزيدك اسكي تمني كاين قلعان فوالا تريتي كلي وكان الصح خاطر ما الا تسلم داك اللي كديري اخو كيسفشلنا جا ما تافونسي فوالا. ما الا كرا تعجبكم الفيديو كي بارطاجيتو ماكسيموم ابونيت بيان سور اكتيفيت لا كلوش لا ان شاء الله قناه دوغالا اون فورم ان شاء الله اون فورس كنقارن ونخدم لي فيديو كي دي فارا ونخدم ونقارن ميم سي تو غاد الكوفيد داكي وغاد داكي رانا نعتكوفر في 7 تمديت اتفقد الى قلاتي ستاسيون كل مي جو في سي ماكسيموم هادشي ماكسيموم نمشيو ندخم لي فيديو دي فارا فوالا نمشيو ندخم لي فيديو دي فارا اي فوالا ا بلوس.